اعتبروني شو مشتاق لكم. حمادات miss yous too، انا كثير miss yous حياة الله، كثير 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 قد ما بتكون يعني واكثر. مو جابالي هيك حاكيكم انا حاكيكم انا وعم بتمشى. هيك منورة هيك اروع، بس ضل رافعه هيك متشنج. خذوا screenshot. بحبها كتير، انا كتير بحبكم اكثر بكتير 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 مما تتخيلوا. حمادات القلب. بصراحة كان عندي meeting مع شاروخان، عم نتناقش هيك حول شوية أمور حول الترند العالمي، مشان هيك ما قدرت أفتح لكم live بصراحة. حياة المشاهير صعبة شوي. طيب شو قلبي. ايه والله هيك عم نرخيها، عم نغير جو شوي، عم نغير جو. هاي الشغل هلكتوني بيا ليل ويا العين، قد ايه ضليت عم بشتغل عليها. بدنا اولاد البلد. مثل ما انا شادد ظهري فيهم لاولاد البلد، للناس اللي مآمنين فيني، يرفعوا راسهم انه حدا سوري بظل كل هذا الشيء اللي صار وكل الازمات اللي عم نعاني منها، وانه هذا السوري ما قدر يفوت على اوروبا لجوء عم فات من الترند. ما قدر يطلع تهريب على اوروبا عم فات عليها بالترند 1. انه نحن كلياتنا نحس بهذا الفخر، لانه هذا مو نجاحي لإلي، هذا مو بس لإلي، هذا النجاح، هذا نجاح لبلدي، هذا نجاح لكل حدا عنده نفس الأزمة اللي أنا عندي إياها ونفس المشكلة اللي أنا عندي إياها. من سنتين ونص بالضبط، كنت عم فكر كيف جيب حق المايكروفون تبعي أنا وعم بشتغل على الجلي. بعد سنتين ونص فضل من رب العالمين رافع اسم بلدي والناس اللي بتنتمي لي وبتنتمي لموسيقتي، والحمد لله رب العالمين. الاجتهاد والتعب اللي عم بتعبه على حالي ما عم بيروح على الفاضي. هي دعوات الوالدة، الله يخلي لي اياها، الحجة ام عبدو والحجي ابو عبدو، نصايحه. وطبعا واكيد كل حدا امن فيني، هذا مو بس نجاحي والله. يا مولدني يا مولدني. اي والله، اي والله التعب باين على وشي. ايوه حياة الميمة كتير تعبت الفترة الماضية. ابو الريف. سوسة ما بيصير. يا توب شو قلبي، يا توب شو قلبي. انا حبيت توبروني هيك اطلع عليكم، بشوف كيف الدنيا ماشية، حابين الوضع، حاسين بنفس نوعية مشاعري بالفخر والقوة. لأن أنا عندي طاقة وعندي مشاعر ما بتشبه أي مشاعر بالعالم، مشاعر النجاح بعد التعب، إنه ربنا عطاني على قد ما كنت عم بتعب، الحمد لله رب العالمين. بستاهل. بستاهل. لا لسه عم دس نبض الحمادات. مشتاق لهم كثير، مشتاق لهم. شوفوا، شايفين؟ شوفوا هذا الثمن، هي الضريبة. يعني وحياة امي مو دراما، بس انا دافع الضريبة. دخن سيجارة معكم للزوزة. انه بس الفكرة كلياتها انه دايما خلوا عنكم ايمان بحالكم. مثل ما كنت عم شوف انتقادات بسوريا وبكتير اماكن حول نوعية موسيقتي الجديدة والشي اللي عم بعمله، مثل ما هلأ شايف انه حققت اللي كان بدي اياه، صار الكل عم بيسمع، مش الحال. خلي عندك ايمان بحالك، خلي عندك ايمان باللي انت حاسس انه حيوصل، مو بس بالموسيقى، مو بس بالشهرة، بأي شي انت عم تعمله. تحت عنوان ابو علي نصايح. انا وصغير كنت وزع نصايح بالحارة، بروش هيك اطبعهم على ورقة ووزع نصايح، ما بيلبق لي يا زلمة. خلص نجاح اخي، انطحك انطح طح. تو شو قلبي عادي، قلبي انه سارد. انا حبيت افتح live، يعني فرصة افتح لهم live، طمن عليهم، طمنوا علي. توبشوني توبشوني انتو. وبدون ما نعمل الشغلات اللي بيعملوها المشاهير بالعادة، وبدون ما نلتزم بالقواعد والحواجز والسيجارة بإيدي، نحن ترند بكل العالم. يعني كمان هي شغلة أنا كتير مبسوط فيها، لأنه أنا الإنسان اللي بدون ما يلتزم بالقواعد ويتخلى عن مبادئه والاشياء اللي لازم يتخلى عنها ليوصل، وصلت. قاعد بالزنوبة بورجيكم إياها، وحياة أمي بورجيكم إياها. هاي شغلة أنا كتير مبسوط فيها برضو، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. طبعا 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 هذا الشيء ما كان صار لو ما دعم الحمادات. يقبشوا قلبي إلهي. هاي نارو، هات نشوف مين في بال live، نعمل تحيات. مروة، نارو، أبو الجوج، توبشوني كلكم. علوش عيني للصلعة. أنا ورجيكم ال slippers. وهي حسام كمان، حبيبي حسام. بحبك، أنا بحبكم أكتر وحياة أمي. لك قلبي قلبي يا حسام، والله بتعرف معزتك أنت يا روح. توبشني توبشني يا سلاو، توبشني. ورسميا الحمادات قادرين يصنعوا من اي شيء ترند. الحمادات وبس، okay؟ بس الحمادات بيقدروا يصنعوا من اي شيء ترند بالدنيا بالعالم. طبعا مع الاجتهاد، الحمد لله رب العالمين، والتعب. انا عم بشتغلكم على ال track شهرين وثلاثة واربعة، وهلا جاي موسم الحفلات تبع الشامي اللي حيكون فيهم انجازات جديدة وشغلات واعداد وارقام واشياء ما عم بتصير مثل ما عم بعمل بتراكاتي، مثل ما عم بتشوفوا ارقام واشياء كثير غريبة وغير اعتيادية. ان شاء الله بالشغلات اللي جاية حضل عم حاول قدر الامكان اجتهد واتعب على حالي، لانه انتم بتستاهلوا، انتم جمهور ما بيشبه حدا، انتم فعلا بتستاهلوا. بتستاهلوا الفنان يتعب لكم ليعطيكم شي ما بيشبه اي فنان تاني، لانه انتم ما بتشبهوا اي جمهور تاني. حمادات. اي والله الحمادات وبس، توبروا قلبي والله انا اللي فخور فيكم. يلا حاج حاج مشاعر مشلخة، حاج حاج بنطحكم. نروح نكمل انجازات. خليكم عم تسمعوا ال track، شيروه بكل مكان، اصرعوهم اصرعوهم، طلعوا الشامي من راسهم مشان يعرفوا انه ايمانكم بالشخص الصح. بس دوبشوا قلبي. يلا، وانا كل ما صح لي افتح لكم live وبطمن عليكم. دوبشوا قلبي. يلا، حب وحنان، bye.